من كام يوم بنك اسكندرية أعلن عن خبر رائع على صفحته على الفيسبوك، وهو إن هما خلوا فيه إمكانية فتح حساب ابدأ بالدولار. حساب ابدأ هما أصلا كانوا عاملينه قبل كده للجنيه وكان معفي من كل المصاريف. كمان خلوا بقى الموضوع ده لحسابات الدولار، قال لك احنا هنعمله في فترة الشمول المالي. انا جيت سألتهم هل موضوع حساب ابدأ اللي بالدولار ده يعني ليه علاقة بالشمول المالي، يعني لو انتهى الشمول المالي هيفضل موجود ولا لا؟ قالوا لي بالفعل هيفضل مستمر حتى بعد انتهاء فترة الشمول المالي. تقدر تروح فرع من فروع بنك اسكندرية وتفتح حسابك. طب ايه شروط الحساب ده؟ يكون عمرك معدي 21 سنة، معاك بطاقة رقم قومي سريع، يعني يكون أصل وما تكونش فيه أي بقى مشاكل كسر أو خدش أو الكلام ده، ويكون معاك إيصال مرافق حديث، وصل مية أو كهرباء أو غاز في آخر 3 شهور. مش مطلوب منك أي إثبات دخل، وده حاجة ممتازة جدا. وقال لك كمان إن أنت حتى لو مش مكتوب لك وظيفة في البطاقة مش هيكون عائق، يعني مش طالبين منك ورقة من شركة ان انت شغال او اثبات دخل دولاري، لا ده كمان حتى لو مش مكتوب لك وظيفة في البطاقة ده مش هيكون عائق ان انت تفتح الحساب. قال لك كمان مفيش اي حد ادنى لفتح الحساب، ولا في مصاريف ادارية ولا في مصاريف تشغيل حساب. يعني انت من الاخر كده هتروح البنك وتفتح الحساب بدون ما تدفع دولار واحد. طب ايه بقى التفاصيل بقى الحاجات اللي بين السطور؟ مبدئيا الحساب ده لحد دلوقتي وقت تصوير الفيديو هو مجاني. حدود التعامل على الحساب ده شهريا هو 60,000 جنيه أو ما يعادله بأي عملة تانية دولار أو غيره حسب سعر الصرف الرسمي النهاردة. وحدود التعامل الشهري للحساب ده هو ما يعادل 200,000 جنيه أو ما يعادله بأي عملة أجنبية دولار أو غيره. وأقصى رصيد للحساب ده هو ما يعادل 400,000 جنيه أو ما يعادله بالدولار. لو عايز مثلا تاخد عائد شهري لازم يكون معاك في الحساب ده 100 دولار أو أعلى، بتاخد 2% سنويا على أساس شهري، يعني بينزل لك الفايدة على أساس شهري لو أنت بتهتم بالموضوع ده. غير كده مش مطلوب منك أي حد أدنى ولا في غرامة حد أدنى، عشان بس تبقى فاهم الدنيا ماشية إزاي. طب إيه بقى المصاريف اللي هتدفعها؟ هي مصاريف الفيزا بس، وهي فيزا من نوع فيزا سيجنيتشر. مصاريف الفيزا دي هي 15 دولار، ومصاريف تجديدها هي 15 دولار، يعني بتدفع من الاخر كده في السنة الواحدة 15 دولار. غير كده بقى هتقدر تحصل على اونلاين بانكينج براحتك، تقدر تتابع الحوالات اللي واصله لك لانه بيديك ايبان وبيديك سويفت كود. يعني من الاخر كده انت لو شغال فريلانسر الحساب ده مش هتتكلف فيه تقريبا اي حاجة، وهيفيدك جدا. تقدر تسافر بيه، تقدر تتعامل من اي حتة، ومش هتدفع اي مصاريف غير مصاريف الفيزا. بعكس بقى مثلا حساب زي كيو ام بي العادي اللي هو بتاع الدولار، لازم توصل لك حوالة عشان تقدر تطلع الفيزا، يا اما هيتقفل حسابك. او حتى حساب كيو ام بي التاني بتاع ببساطة حساب الدولار واليورو مجانا، لكن مش بيطلع لك لحد النهاردة فيزا دولارية. وطبعا حساب بنك اسكندرية ده تقدر تربطه بالباي بال عن طريق الفيزا بتاعته اللي هي فيزا سيجنتشر، وتستقبل بقى عليها حوالة بالدولار، بشرط طبعا ان يكون فيها فلوس عشان عملية الربط مع الباي بال. لو عجبتكم سلسلة الحسابات الدولارية قولوا لي تحت في الكومنتات، تلاقوني سايب لكم كل التفاصيل في مقالة في وصف الفيديو. شكرا جدا يا جماعة لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.